يلا يا صبايا، يلا يا صبايا، تعالوا تفرجوا، جايب لكم قمايش بتاخذ العقل، لا تنكشوا كل شيء مشان الله، بعد ايدك، بعد ايدك، انا بطالع لكم القماش. جميلة؟ هلا بتشوفوا، قلت لكم لا تنكشوا. شو يا لوين رايحة من على بكرة الصبح؟ هذا حرير ما في منه. بدي اروح لبيت عمي. بعدين شو كل هالحلا، شكلك عشقانة والله، صح يا بنات؟ أنا كمان هيك عم أقول، بس أبصر. لا ما في شي من هذا، ماني عشقانة. مين بدي أعشق يعني؟ أنا لازم أمشي. الله معك. باين أنت مستعجلة، على مين بدها تكذب؟ إيه أكيد رايحة لعند الدكتور. جميلة؟ أهلين خالة. وينك يا بنتي؟ ليش ما عم تطلي لعندي؟ ما تواخذيني خالة، بس كنت مشغولة. لوين بدك تروحي؟ أنا كنت عم اتفرج على القمايش وبدي اروح لعندكم. كيف نرمين؟ ما أنا منيحة بنوم.